السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللي ما يعرفنيش، انا لولي السيد ودي قناتي. حبيت بقى النهارده نعمل مع بعض عمايل بقى فتة الكوارع كده بطريقتي انا، يعني مش بطريقة حد، وطريقة هتعجبكم قوي، ويا رب تكون عند حسن ظن حضراتكم. شوفوا يا حبايب قلبي، شوفوا بسم الله ما شاء الله دايبة، يعني العظم كده بيخلق، يعني بسم الله ما شاء الله بقى. والرز ابو شعرية، وفوق بقى اللهم صل على النبي، فكروني كده. ال- العيش بقى كده والمحمص، يعني فتة بجد بسم الله ما شاء الله. ولا بقى تقولوا ايه بتاعت السعودية كده، تبارك الرحمن، يعني حاجة جميلة وفاخر من الآخر كده، ويخرب يا حلاوتها كده بقى، ايه يا جمالها، تركاتها جميلة قوي. ويا رب تنول اعجابكم. يلا بقى بينا هنسمي ونصلي على الرسول ونبدأ في الوصف. كان معايا كده بقى ايه فردتين من الكوارع، يعني هما رجلين كوارع، بس بقى ايه يعني خليت الجزار قطعهم لي زي ما انتوا شايفين كده. وان شاء الله المرة الجاية هبقى اعملها معاكم في ورق عنب، اللي هو المحشي. زي ما انتوا شايفين بقى كده، كنت غسلاها ومنضفاها ونقعاها بليمون وخل وشوية دقيق يجي ساعتين عشان ريحة الزفارة وكده. دلوقتي بقى هجيب حلة معايا على النار، وحاطة فيها حتة سمنة. زي ما انتوا شايفين كده لازم تقدح قوي، زي ما عملت الفراخ قبل كده قدامكم، زي ما عملت اللحمة قبل كده قدامكم. زي ما انتوا شايفين كده لازم نديها صدمة. في ناس بقى بتعملها ايه، تحط لها ميتها تغلي وتبقى بقى ايه، تقوم حطاها. لا مبحبش الكلام دوت. دي بطريقتي انا، بطريقة لولي هتعجبكم. زي ما انتوا شايفين بقى ايه، كنت سقطتها زي ما انتوا شايفين. وديت لازم تبك ميتها كده زي ما انتوا شايفين، وتبقى النار عالية عادي، يعني ما توطوش النار ولا الكلام دوت، وهتبقى النار عالية عادي. شوفوا زي ما انتوا شايفين، انا حبيت اللي انا اجيبها لكم كده. بسم الله ما شاء الله. كان بقى معايا التوابل: فلفل اسمر، حوج اللحمه، مرقتين، ورق لورا، إيه اللهم صل على النبي، ومعايا بصل، وكان معايا كبابة صيني. زي ما انتوا شايفين كده بقى، حاطه البصل والتوابل مع بعض كده، وهسيبها برضك تاخد تشويحة مع قلب الحاجات ديت، واقوم مغطياها عشان بقى ايه يعني تكون خدت التشويحة. زي ما انتوا شايفين كده غطيتها، وقمت بقى سقطلها المية، لازم اغطيها بالمية زي ما انتوا شايفين كده حبايب قلبي. بعد ما غطيتها بقى سبتها عشان يعني ايه تغلي. وكان معايا العيش بقطعه، عيش من اللي هو البلدي، كنت بقطعه كده زي ما انتوا شايفين، واقوم بقى ايه عشان احمصه في الفرن زي ما انتوا شايفين. واقوم بقى زي ما انتوا شايفين كده بسم الله ما شاء الله كده، بعد ما قطعتهم حتت صغيرة كده، اقوم بقى جايبه ايه شوية زيت، وده حسب الرغبة، او سمنة، بس انا بحط له زيت، اقلبه زي ما انتوا شايفين كده. واقوم بقى حاطاه على الشواية، كل شوية اقعد ابص عليه عشان طبعا يكون احمر، مش اللي هو يتحرق. ودوت بقى ايه، بعد ما الكوارع زي سبتها قلتلكوا هتغلي ونرجع لها تاني. انا مش هحط لها عصير من الطماطم دلوقتي. بقى معايا بقى ايه اللي هي الدقة بتاعتها، معايا حتة توم عاملها في حتة سمنة زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. الصلصة بتاعت فتة الكوارع، سبت التومية كده يعني تصفر حاجة بسيطة، واقوم بقى نازلة عليها من شوية من الطماطم، واقوم بقى معاه شوية فلفل اسمر، مرقاية، شوية كمون زي ما انتوا شايفين كده، بس ما بكترش حوجة عن كده. واقوم بقى ايه سايباها تتسبك. ودلوقتي كنت مصوره لكم العيش وانا بعمله هوت. دلوقتي بقى بعد ما اتسبكت يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله، ريحتها كانت طالعه خرافه جدا، وطعمها كان احلى منها. دلوقتي بقى ايه هزود لها شويه ميه، والملح بقى ايه حسب رغبتكم، يعني ايه كل واحد وذوقه في الملح. زي ما انتوا شايفين كده قلبتها بقى معاكم. هنروح بقى كده خلصنا، هنروح بقى ايه للدقة التانية، اللي هي برضك اللي هي فتة الكوارع، اللي هي الشوربة بتاعتها. كنت عملت حتة توم زي ما انتوا شايفين كده، وقمت بقى حاطة ايه فيها الشوربة. كنت بقى ايه طفيت على الكوارع، كانت استوت وطفيت عليها، قمت حاطة فيها الشوربة زي ما انتوا شايفين، وهي كده بس. والكوارع كنت فضيتها بقى في صينية زي ما انتوا شايفين، ورشيت عليها سمنة عشان اللي بقى ايه اخدها تشويحة على البوتاجاز. وكده بعد ما خلصت الاكل، يا ريت ينول اعجابكم.
ما تنسوش بقى اللي تدعموني بلايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وتشتركوا في القناة عشان لولي بتحبكوا قوي. ما تنسوش بقى تدعموها كلكم بلايكاتكم الحلوة. وبسم الله ما شاء الله بألف هنا وشفا اللي كلها. ويعني حاجة جميلة جدا وحاجة تشرف مثلا لو في عزومة ولا الكلام دوت، يعني مثلا في عزومة ومحتارين والكلام دوت. ولو عايزين تسألوني على اي حاجة انا تحت امركم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.